السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي فضاء نجاة. الوصفة تاع اليوم رايحة تكون اقتصادية غير بزوج حبات بيض، ودرت بها هذه كيكة الله يبارك كبيرة و des verrines، وزيد لكم هاد la crème هذه اللي تجي خفيفة، تجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش تجي la crème والتزيين، يعني غير بربع حبات les fraises ونص حبه banane وحبه مندارين، ودرنا كيكة ما شاء الله. هنا نبداو نصلوا قبل على النبي عليه افضل الصلاة وازكى تسليم، ونبداو بسم الله. عندي زوج حبات بيض اللي تنحوهم دائما من فريجيدار، تكون على درجه حرارة المطبخ. حبيتو تستعملوا ال pétrin ولا ال batteur ولا حتى بيديكم بال fouet هكذا. درت هنايا زوج حبات بيض، قرصة تاع الملح عفوا، وهنايا الكاس تاع السكر ناقص غير un doigt. الكاس اللي عندكم كيلو به، الكيسان كامل تقريبا الوزن تاعهم كيف كيف. درت مغرفه صغيرة تاع la vanille. انا toujours كي نخلط هكذا في ال pétrin يكونوا زوج حبات بيض، نرفد شوية كيما شفتوا، نرفد شوية هذاك ال pétrin باش يتخلط يذوب لي مليح كامل هذاك السكر. هنا بعد ما داب هذاك السكر نزيد هنايا نص كاس تاع الزيت، نبدا نضيف فيه هكذا غير بالعقل، au même temps البيض هذاك راهو يتخلط. عندي هنايا كاس تاع الفارينه اللي درت له paquet ونص تاع la levure، sachet ونص، sachet الواحد فيه 10 غرامات، alors 15 غرام تاع la levure. شوفوا القوالب اللي تحصلت عليها. هنا داب لي السكر والبيض والزيت. هنا نزيد له نص كاس تاع الحليب، voilà، نص كاس تاع الحليب، ونزيد نخليه يتخلط غير قيس ما يتخلط، قيس ما يتجانس، voilà. هنايا وجدت الكاس تاعي قلت لكم تاع الفارينه، ولازم ضروري تغربلو toujours كي ديروا الفارينه و la levure et tout لازم تغربلو. هنايا في الاول درت كاس ونص، كاس ونص، voilà. ودوك نخلطهم ونشوف القوام تاعها اذا كيما راني حابة نلحق ليه. voilà، كملت خلطت غير بهذاك ال fouet، وهنايا زدت كملت النص كاس، alors درت هنا زوج كيسان. دائما الوصف، اي وصفه على حساب البيض، على حساب الفرينة اذا تشرب، ça dépend كل واحد شحال ترفد له الفرينة تاعو. alors انايا هنايا درت زوج كيسان معمرين ونصف ونص، هنايا même pas نص، يا ربي زوج مغارف برك. نتوما تكونوا ديروا وتشوفوا القوام تاع العجينة تاعكم. voilà، هنا درت غير زوج كيسان وزدت لها زوج مغارف تاع الفارينه. هاوليك تحصلت على هذا القوام، دوك نوريه لكم. خلطته كيما راكم تشوفوا غير ب fouet، غير بيديا. هاوليك القوام اللي تحصلت عليه. عندي هذا ال moule هدايا اللي ال numéro تاعو 30، voilà 30، شريته 35,000 في باب الواد، 35,000. صحتو هذا لقيتو يدير 30,000، المقاس تاعو 30. هنايا toujours انا نخلي morceau دايما تاع هاد الزبدة هادي، مارغرين تاع ال feuilletage هكذا، باش ندهن بها السنيوات تاعي. هذه هي الطريقة اللي تدهنوا بها السنيوات تاعكم. حكوا كامل les côtés، ما تخلو حتى قطرة، ما تخلو حتى مكان، ومن بعد ديروها الفارينه، voilà هكذا نفضوها، والفارينه الزايدة كامل نحوها. الفرن انا كي بديت نخدم شعلته هكذا باش يسخن، شعلته على 180 درجه، voilà، شعلته على 180 درجه وخليته يسخن ما بين انا نوجد في هذا المسكوتشو، voilà موسكوتشو تاعي. نفرغ كامل هذيك l'appareil في ال moule اللي راهو مدهون ونحطها طيب. شنو الكوشة لازم نقص لها، نديرها على 160 درجه، نقصوا لها غير شوية ودخلوها للكوشه. هنا قبل ما ندخلها شوفوا شغل نسقمها هكذا باش تجي قباله، même اذا هنا ما لحقش على هذا ال moule العجيب هذا، même اذا ما لحقش حتى للفوق، شوفوا ما راهوش طالع، mais دوكا كي درنا la levure رايحة تتنفخ. زيدوا خبطوها غير شوية باش تجي متساوية من الفوق ودخلوها للكوشه. هنا كيما شفتوا كنت ندير في الكغاد الفطور و même temps الموسكوتشو هذا. هنايا نروحو la crème تاعنا. عندي نص لتر حليب، 3 مغارف تاع السكر و4 مغارف فارينه. اقتصادية تما، غير 3 مغارف سكر و4 مغارف مايزينا، الفارينه. انا درت فارينه، اللي ما حبش يدير فارينه ولا ما عندوش يدير المايزينا، نفس الشيء. voilà، درت هنايا 4 مغارف تاع الفارينه ومغرفه تاع ال flan. انا درت هنايا flan chocolat، يزيد لكم البنه كيما حيش ديروا لها البيض et tout، يزيد لكم البنه والخفه. هنا ديروا اللون اللي حبيتو، حبيتو vanille، حبيتو fraise، قصدي على ال flan هذاك. غير مغرفه ونخلطها مليح ونحطها على النار ونعسها، نقعد نعس فيها، نقعد نحرك فيها. هنا شوفوا المسكوتشو طابلي قبل من التحت، كي شفتو حمر هكذا من les côtés زدت شعلت له من الفوق. انا شعلت تاني ال ventilateur. شوفوا كيفاش طاب ما شاء الله. هنايا خبطتها غير هكذا باش نشوف اذا تلصق ولا ما تلصقش. كما شفتوني رفدتها مع الاول هنا، يعني سلكت لها ما لصقتش. ديروا الطريقة هذيك دهنوا هكذا بالزبده وان شاء الله ما تلصق لكم. شوفوا الله يبارك خرجت ما شاء الله، تنفخت وكبيره. هنا ما عنديش انا طبسي كبير، alors درتها في هاد الكرتونه هذه تاع ال pâtisserie تاع اللي يتباعوا في المحلات. انا هذا شوفوا les côtés راهو طلع لي كامل، alors قلت نقطعو وندير به des verrines. نحيتو كامل هاوليك، شوفوا كيفاش خرجت، كيفاش خرج هذاك المسكوتشو يجي هايل. هنا au même temps هنا راني نحرك في هذيك la crème pâtissière، la crème pâtissière بلا البيض. voilà، ما تخلوهاش تلصق لداخل. واذا دارت لكم les grumeaux جبدوا بال mixeur، عاودوا ارحيوها. هنا عندي واحد 50 غرام تاع الشوكولا. هنا تقدروا تحبسوا هنا هاد la crème هذه، تقدروا تحبسوها هنا. اذا عندكم شوكولا ديروا لها الكمية اللي حبيتو. انا حبيت هكذا واحد 50 غرام، حبيتو 100 غرام ولا نتوما كيما حبيتو، غير قسموها غير صغيرة دوك تذوب وحدها، تعاودوا تخلطوها برك تذوب وحدها. هنا المسكوتشو هذاك شوفوا، يا حطوه في la grille يا حطوه هكذا فوق طرشونه باش ما يعرقش وما يتعجن لكمش. انا بعد ما بردت la crème pâtissière تاعي، بعد ما بردت نزيد لها هنايا واحد زوج مغارف تاع la poudre chantilly. شوفوا هاد la poudre chantilly تزيد لها واحد القوام واحد الخفة، دوك تشوفوه. انا هادوك الحبيبات تاع les fraises زوج حبات كبار هنا قطعتهم صغير صغير، درت لهم غرفة تاع السكر باش يطلقوا لي هادوك la sauce ويشمخوا لي المسكوتشو. هنا نروح نحرك هذيك la crème، شوفوا كيفاش ولات هكذا. كي درنا لها bien sûr la crème chantilly ولا crème mousseline، voilà اقتصادية بصح. شوفوا القوام تاعها شحال يجي هايل وخفيف. واكيد اللي ما عندهاش هذا ال moule ديروا في ال moule تاع المسكوتشو عادي، وتقدر تكتفي حتى ما ديرش كاع هاد la crème، دير غير المسكوتشو بزوج حبات بيض وصلت النبي عليه افضل الصلاة وازكى تسليم. انا درت كمية تاع الكريمة هنايا، الكمية اللي حبيتوها. اذا حبيتو تشمخوه même اذا حبيتو تشمخوا هذا المسكوتشو يجيكم مشمخ، y a pas de problème، ديروا غير الشربات وشمخوه، والتزيين كيما حبيتو. قلت لكم انا عندي هنايا كانوا عندي زوج هايلك زوج حبات les fraises، نص بنانه زينت بها les verrines وهاد الكيكه هادي ومندارينا. هنا في هاد les verrines درت la crème وشوية هذاك الموسكوتشو وهذيك les fraises اللي كنت وجدتو هاوليك، درت له السكر. شوفوا كيفاش طلق لي الماء تاعو باش يشمخ لي بالعانه، باش يشمخ لي هذاك الموسكوتشو. نحط les fraises ونزيد دوكا la crème، نزيد la crème ونزيد هذاك الموسكوتشو ونزيد la crème. شوفوا الطبقات ديروهم كيما حبيتو كيما يكفوكم، voilà يخرجوا لكم بنان وخلوهم يريحوا غير شوية، هذاك الموسكوتشو كامل يتشمخ. زينوا اكيد بواش حبيتو، تقدروا حتى كي تكونوا في الدار ما تزينوهمش ماشي مشكل، ديروا غير morceau تاع شيكولا ولا râpez الشوكولا من الفوق وحطوها من الفوق، لكم الاختيار. شوفوا الكيكه تاعنا كيفاش خرجت و les verrines تاني كيفاش خرجوا. هاد les morceaux الصغار تاع شوكولا انا دائما نوجدهم، شغل نذوب شوكولا ونخليهم في الثلاجة، تما نوجدهم نخليهم في الثلاجة، نهار نسحق نزين اي حاجة نجبدهم نلقاهم واجدين، parce que ما يفسدوش هادوك الشيكولات. نقسم لكم هنا morceau باش تشوفوا القوام تاعها. شوفوا قلت لكم اذا حبيتوا تشمخوها ما حبيتوش يجيوكم ناشف ماشي مشكل. شوفوا كيفاش يجي الله يبارك ما شاء الله. هاي ليك دوك نوريكم تاني la crème. نتمنى ان الوصفة تكون عجبتكم، ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك لاول مرة يزور قناتي فضلا وليس امرا، وتضغطوا على زر الجرس، وشكرا جزيلا. شوفوا la crème كيفاش خرجت ما شاء الله. خليتكم على خير الى فيديو اخر، سلام الله عليكم.